الحمد لله انا شبعت، الحمد لله، رضا يا رب. تمام. انت تعرف ان ده هو سبب فشلك في اي بيزنس ممكن توصله؟ عارف ايه دمار اي مشروع؟ عارف ايه الريسك اللي انت ممكن تعيشه في حياتك ويدمرك؟ عارف ايه اسباب فشل الشركات العربية؟ هل تعلم ان الموضوع كله يرتبط بالشبع؟ اوعى تشبع. يعني ايه اوعى تشبع؟ اعمل سبسكرايب معايا وتابعنا عشان تتعرف على فكرة الشبع واسباب فشل المشاريع. الشبع لازم تكون شخص دايما جعان، لازم دايما عندك احساس الجوع، دايما لازم تاكل اكتر. اوعى تشبع، انا بنبه عليك. بس استنى لحظة واحدة، لازم تفهم الفكرة الأصلية من اللي أنا بحكيه. أنا بحكي على فكرة الشبع في البيزنس، إنه من مفاهيم أساسا المبيعات، من أساس مفهومها هو فكرة الأجريسيف سيلينج، اللي هي فكرة البيع الحاد والقوي جدا. إنك لما تبيع عايز تبيع أكتر، ولما تنتج عايز تنتج أكتر، ولما تجيب مليون لازم تفكر في الاتنين ولازم تفكر في التلاتة. لما تفتح برانش لازم تفكر في التاني وتفكر في التالت. اوعى تغلط غلطة الديلي روتين او الروتين اليومي. انا زهقت، انا تشبعت من الاندستري، انا زهقت من الصناعة دي، انا المجال ده كله كرهته من اوله لاخره. لا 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 لا، ده انا كرهان انزل شغلي. اسعد لحظة في حياتي لما برمي السماعة واسيب شغلي واجري على بيتي عشان اتفرج على فيلم، عشان اقرا قصة. على فكرة دي سمة من سمات الفاشلين، اللي هم بيزهقوا او بيشبعوا. الناجحين ما بيعرفوش يرموا الفوطة. ما ينفعش تجيف اب، اوعى ترمي الفوطة. نيفر جيف اب، اوعى تستسلم ابدا. الاستسلام وشعور الشبع وعدم الجوع وعدم الطموح معناها ان رايح لحافة الهوية، معناها انك مش هتكمل، معناها انك مش هتوصل للي انت عايزه. لازم كلنا نتقبل فكرة ان ربنا سبحانه وتعالى خلقنا في دايرة متكاملة. كل حاجة ماشية بدايرة متكاملة، كل حاجة هي عبارة عن سايكل وسكيل محددة لكل حاجة، لكل الكائنات والمخلوقات، لكل النجوم والأقمار. فما ينفعش يكون عندك خلل في الطبيعة. لذلك دايما مشاكلنا احنا في عالمنا العربي انه الشعب العربي هو شعب موهوب جدا، ولكن بنزهق بسرعة، بنمل بسرعة. ياه انا هصطبح بمديري كل يوم الصبح، ياه انا هعمل نفسي مكالماتي، ياه انا هكلم نفسي الشريحة اللي بتجيب لي قرفة وبتجيب لي اكتئاب. ده لسه هيتنمروا عليا، دول هيزهقوني في حياتي، دول هيكرهوني في شغلي. لا لا لا، انا بزهق، انا بمل. يا رب ما فيش عميل يتصل بيا تاني، يا رب، يا رب انا اكتفيت النهاردة. اوه واو، انا كمان ساعة مروح، نص ساعة والجرس هيضرب وهاخد بريكس. خد بالك، هنا الاختيار قدامك، يا تكون ناجح وعلى طول جعان، يا اما تكون فاشل وعلى طول شبعان وبتكتفي، واغلب حياتك كلها وافكارك انك تعيش بني ادم عادي، تاخد مرتبك، تعيش باقل ما يمكن وترضى بحالك كده. مشكلة اي بيزنس في الدنيا انه يبطل او يوقف انشطة وتفاعل. لو وقفت انشطة وتفاعل، لو وقفت الديلي روتينز بتاعت الشركة وانشطتها، معناها انك هتكون في خطر، لانه في ناس تانية جعانة، في منافسين ليك شغالين، في منافسين ليك عايزين ياخدوا الماركت شير. على فكرة انا ما بتكلمش على الفاشلين، ده انا كمان بتكلم عن الناجحين اللي بيزهقوا بسرعة، الناس المميزة جدا. لذلك الناس اللي عندها مود او كرياتيفيتي او بيحكمها المزاج والحالة النفسية، دي اكتر ناس بتتأثر، دي اكتر ناس ما بتكملش في الانتاج، وما بيكونش عندها consistency، وما بيكونش عندها continuous performance او اداء مستمر. عشان كده زمان حكينا في فيديو لو نفتكره اللي هي في سمات النجاح، قعدنا نقول لك سبب نجاحك وسبب نجاح اي موظف في الدنيا هو الالتزام. لانه الالتزام في مضمونه هيعبر عن فكرة ايه؟ هيعبر عن فكرة الالتزام في حد ذاته، هيعبر عن فكرة الاصرار، هيعبر عن فكرة المداومة. اوعى تشبع، اوعى
تزهق، اوعى تمل، لانه لازم جزء من حياتك عادات ثابته، والعادات يعني معناها انك بتتقبل الديلي روتين. اما فكره تشبع فخلاص، انا حست الشبع امتلت عندي فهقوم من على السفرة ومش هكمل اكلي. هي نفس الاحساس عند البيع، انا كده ارتضيت، انا بعت بعتين والسلام عليكم، انا وصلت بشركتي ان انا مهيمن على الماركت شير او على حصة السوق الكبيرة في الدومين او في الاريا اللي انا فيها، فكده انا شبعت. اوعى تغلط الغلطة دي، الغلطة دي ممكن تتحاسب عليها كتير جدا جدا. ولازم يكون عندك افكار الجلد، ولازم ما ترميش الفوطة، اوعى تجيف اب، نيفر جيف اب، وعلى طول تفضل مستمر. على طول لازم يكون عندك احساس الجوع، واحساس الجوع ده مش هترضيه غير بفكرة انك ما بتزهقش، ما بتملش، وانك على طول بيشنت جدا وعلى طول شغوف جدا. حتى سمات الليدرز في العالم كلهم شغوفين، ما ينفعش يشتكوا كتير، حتى لو اشتكوا هتلاقيهم بيشتغلوا، بيحاولوا يوصلوا الى اعلى ليفل في الانرجي بتاعهم او في الطاقة بتاعتهم. تحدي نفسك وخلي عندك في التحدي ده فكرة الثبات وقانون الثبات. ازاي هتصارع مع نفسك انك ما تملش، انك ما تزهقش. عشان كده دايما فكرة الريوردز مهمة جدا، فكرة الجوائز. كافئ نفسك، ادي نفسك جايزة لما تقوم بالروتين بتاعك، اعمل الكيو الاشارة بتاعتك وابدأ تاني داوم على الروتين وكافئ نفسك. دايما كافئ نفسك كل ما تعمل انجاز في الروتين بتاعك وتعتاد عليه. تابعوني الفترة الجاية، هنتعرف كتير جدا مع بعض على افكار الادارة.